يا ربي بدي اخلص هالقطعة بين ايدي واطلع حضر غدا. هلا بيجي هيدا جوزي جوعان مخور وانا بعد مش محضرة لقمة اكل. يلا ما هيدا اللي عندي مجنون، بيطلع صوته مجنون. بدرية؟ ايه بدرية؟ شو؟ رجال راسك لبوسو. شو ما بعدك بالمحل يا بدرية؟ خلصت انا، خلصت. ها ها تخلص روحك ان شاء الله. خلصت وليه بتكذبي علي وليه؟ لا ما وليه شو انا اجر كرسي بهالبيت؟ انا مش عم كذب عليك، انا مزبوط خلصت. ها كنت عم قصر هات تنوره لجارتنا. هاي مين جارتنا؟ اللي بالاول. هيدي لسوسو الشلخه؟ ولك شو هالسوسو الشلخه؟ ولك يا ولك اطيب من النموره هالسوسو، شو هالجمال طلي خلقه يا ويلا. قطيعة. شو؟ قطيعة قطيعة، انتو الرجال شو عينكم لبرا؟ عم يجوا شباب على المحل شي؟ قليل مش كتير. عم بتغار علي توفيق؟ غار عليك؟ ما شرطي انا بدي غار عليك، انا ما بحب حدا يشفق علي ويقول هالتوفيق توفيق هالشب الحلاوة هالطول هالقمه رئيس المنطقة كلها مجوز وحدة كركمة مثلك. يا بيتك الله، شو عاملة غدا؟ ولا مثل العادة بدنا ناكل هوا؟ لا عاملة كفتة ورز. ما علينا، أنا رايح ربع ساعة وراجع، بدي جارنا. بدي أقطر جارنا. مقطوعة سيارته بآخر الشارع. أنا راجع. إيه؟ okay. ما بتطبخ غير كفتة ورز، ليش بلحق أي ساعة بدي أطبخ؟ بفضل شوية رز من امبارح، هلا بقلي قرصين كفتة، بحط لهم صلصة بندورة وخلصنا. بضحك قال ما بتطبخ غير كفتة ورز. مرحبا خياطة. أهلا. رجع بعد الظهر، مش فاضية اليوم. لا دخيلك مستعجل، أنا عندي قصة بس. ما بقدر اليوم، ما في، رجع بعد الظهر. دخيلك في عندي هالبنطلون بس اللي لابسه، بس زبطي لي شغلي فيه صغيرة. دخيلك ولك يا خيي ما بقدر، مستعجل، تعال بعد الظهر. يا أختي اسمعيني، أنا بيي توفى من نص ساعة، اخواتي كلهم عايشين برا، ما في الا انا هون، بدي اقوم بواجبه. يا رب تقطع هالنهار على خير يا رب. شو بدك تعمل؟ خلص لي السحاب من هون، بتضايقوا شوي من هون. إيه؟ وبتظبط السحاب. معقول بفوت على عزا بيي؟ يا اخي هيدا بده كثير شغل، رجع بعد الظهر. معقول فوت على عزا بيي وسحابي مفتوح؟ دخيلك بس شوي اعملي معروف، مشيني الله يوفقك. طيب طيب okay، هات لشوف. ضيق شوي من هون. هات. انتبه. فلت. فلتت. ها. ايه بس من هون دبسنا لك اياه. وبدي من هون ضيق شوي. من هون كمان؟ ايه ضيق شوي بس على السريع، من مرة تأخرت. يلا. إيه. انت اللي تأخرت؟ ايه تأخرت. يلا شلاح. يلا. ولك شو عم تعمل؟ ما بشلح ورا البردية مش هون. لك لا ما لابس شورت، عامل حسابي. طيب خلصني بس بسرعة. يا دبسيته مع الشورت؟ يا ربي يا ربي. حصل حصل حصل، شيل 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 هالدبابيس. ليك بعمل لك السحابة قطبتين انت ولابسه، مش فاضي انا هلا، وجيبه بكره بدرز لك الجنيب والسحاب. ايه طيب يلا مشيلي بس السحاب الله يوفقك. يلا يلا. بشلحه؟ لا لا ما تشلح ما تشلح، انت ولابسه دقيقتين، مش فاضية انا. الله يوفقك. يلا الله يخليك يا رب. شو بده؟ بده من هون تزبيط بس. وين؟ طيب لا بطنك نتفه. طيب لك بعد لا بطنك نتفه. الله يرحمك يا بيي، الله يرحمك يا بيي. قديش كان عمره بيك؟ ايه؟ قديش كان عمره بيك؟ 95. قطيعة 95؟ إيه؟ اسم الله بتعيشوا كثير بالعيلة. بروم شوي على الضو، بروم شوي هيك على الضو. ايه وين مات؟ بالمستشفى؟ لا بسجن رومية. سجن رومية؟ ليه؟ شو كانت تهمته؟ دعارة. قطيعة 95 سنة ودعارة؟ ايه ما بيي على 82 اغتصب جارتنا. على 98 بلش تحشيش، اكتئب، حطوه بال 95 بالحبس. يا رب تنجينا، يا رب تقطع هالنهار على خير. خلص؟ يلا ها خلصنا خلصنا. ها شو آه آه شو آه آي شو آه شو آه علقوا شعراتي بالسحاب. إيه؟ آه آخ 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 علقوا شعراتي بالسحاب. نعم. اصحابهم اصحابهم اصحابهم. ايه آه آه. على مهلك على مهلك، شوي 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 شوي. اي اي اي، اذا اجى جوزي بيقبرك. اي اي لك اي، اسحب لي شعراتي ولك اي. شوي شوي. اخ اخ. بس بس ما بقدر على القنية، شو بدي اعمل؟ قطشهم. شو بدي اقطشهم؟ قطشهم. بدرية. اجى جوزي، اجى، عمول شي عمول شي ولك عمول شي. يا بدرية بدرية. شو مرجلة مبين. وين بدرية؟ ما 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 وين بدرية ولا؟ بدرية مرتي وين؟ ناطرها هون، ناطرها هون لبدرية، وين لبدرية؟ لك وانت شو جاي تعمل هون؟ أنا صراحة عندي سحابة هون. مين هذا؟ مين هذا؟ أنا جاي ل جاي ل أو شو هذا المنفوخ هيك قدامك؟ هون هول هول كومة برادي جايبهم لعند مرتك بدرية لتصلح لي اياهم. بدرية بدها تصلح لك البرادي. وين بدرية؟ ما بعرف. انا رح افتش على بدرية وراجع. انطرني هون. ايه يا انت بس بدك شيء عيط لي دغري بيجي. انت بس قول. بعيط لك. انت معوق كثير هون؟ لا ناطرها، ما بعرف. لا انطرني. ناطرها لبدرية. انطرني، ما تفل. ايه. قطع نفسي. دخيلك دخيلك اسحب لها الشعرات. دخيلك اسحب لها الشعرات. عم بسحبهم، عم بسحبهم. لا شوي شوي عم توجعني. اي شوي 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 شوي. اي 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 اي. هيك احسن؟ اي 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 ليك هيك احسن؟ ليك. اخ اخ قطشهم قطش. ايه؟ قطشهم قطش. اي اي عم توجعني. هدي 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 لي اجري، هدي لي اجري. شوي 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 عم توجعني شوي شوي. لك ارجع جوزي، ارجع جوزي. بدرية؟ ما لقيتها لبدرية. ما لقيتها لبدرية؟ لا ابدا ما لقيتها، برمت عليها هيك بالحي ما لقيتها. انت ليك حبيبي، يلا تسيسر وارجع بعدين. ماشي. مين هلا؟ انت جوزها لبدرية. ايه انا جوزها لبدرية، عندك مانع؟ لا لا ابدا ما عندي مانع. طب يلا سيسر حبيبي، تعال بكره بعد الظهر يلا. دخيلك ما فيي خي، دخيلك ما فيي. ليه ما فيك؟ اريح لي هيك. شو اريح لك؟ اريح لك الك كمان انت. لا مش عم مش عم تقصد تقول ايه؟ يا ما خلف السواهي في دواهي، ويا ما تحت البرادي في مسكون بعقلات هيدا مضروب بالخالص. انت ليه؟ انا رح فتش لك على بدرية وراجع لك. بس انا شيء دغري عيط لي انت. بعيط لك، دغري انت بس عيط لي. شو بعيط لك؟ معلم توفيق ولا؟ معلم توفيق. هيا يلا بروح وبرجع. شو بتعيط؟ معلم توفيق. شو بي الاي؟ معلم توفيق. هذا انت. يلا راجع فتش عليها لبدرية ورجع. دخيلك عضلت عضلت. ليك في مقص على الطاولة وراك، جيبه وقصهم. ايه مقص مقص. قصهم. اي اي ولك اي لك اي. رجع جوزي، رجع جوزي، رجع جوزي. ليش قاعد على الارض وليه؟ قاعدة عربية اريح. هلا بتاخذ بالبرد وببلش طز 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 طز. يلا قوم حبيبي. لا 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 خلي لحظة لك. خليني هون، أنا بيي متوفي وجيت بدي أعمل سحابتي عند بدي أعمل البرادي عند مرتك، كرمال بدي آخذ البردية وحطها عنده بالعزا، بدي أعمل بواجبه، ما عنده غيري بيي. بيك ميت؟ إيه ميت. أثرت فيي أنا هيك ببكي. أنا رايح فتش على هالخلطة البدرية، بجيب لك إياها، بسوي لك. عم ببكي. مين قال؟ مين قال؟ هذا الصدى، صدى كنت بعدك عم تبكي. هذا الصدى. اي جيب المقص قصني اياهم. اي جيب المقص قص، تعرف تقصهم؟ أخي ورمت الدنيا ما لقيتها لبدرية. انت اثرت فيي بما انه بيك ميت وانا بيي ميت وكنت بعمرك انا. إيه. فصار في حالة هيك بيني وبينك. انا رح اعمل لك البرادي. لا. لا دخلك انا رح اعمل لك البرادي وعلى حسابي ما بدفعك. لا لا اخي انا افضل مرتك، افضل مرتك بهيك. انا اللي علمتها لبدريه تطرز، انا اكبر مطيز بالمنطقة هون، جبت لك انت. انت بتعرف تطرز؟ شوي شوي على البرادي، شوي شوي على البرادي. بدريه شو عم تعملي عندك يا بدريه؟ ماشي ماشي. وشعراتك ليه علقانين بسحابته يا بدريه؟ مش رح تصدق. مش رح تصدق؟ قولي لشو؟ كنت عم قطب له السحابة، علقوا شعراتي. وليش ملشلش هيك كله ونزوله من تحت وطلوع؟ تش تش تش. ايه ليش متشتش دخلك؟ لا ليش متشتش؟ لا عملتها تحتي. طيب شو بدي؟ انا عم اقول من وين هالرواية؟ ايه قومي قومي وقفي انت وياه. ما بقدر قوم، ما بقدر قوم. وقفوا اثنيناتكم، وقفوا. ما بقدر، ما بقدر. ولك وقفي. اي وقفي. مشوا معي اثنيناتكم على الشغل. لحضرتك شو بتشتغل؟ انا لحام بالمسلخ. حبيب قلبي. دخلك انت قلت لك اعملي لي غدا؟ ايه. ايه بلا الغدا، لانه رح اعمل التابله. شو؟ وانا شو بدك تعمل فيي؟ انت ما رح خليك تعوز السحاب بحياتك. شو؟ مشو قدامي؟ مشو؟ يا حلوة شعرك داري.